اهو بص يا شباب، دي البيانات اللي جبناها من اللي موجوده في ايه في جده. فعايزين نحاول نشوف يعني المحطات اللي ممكن نشتغل عليها عندنا. شايفين؟ فلو انتوا بصيتوا معايا كده، ده الستيشن نمبر او الكود. واول حرف جي ده معناها جده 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 جده. فاحنا مهتمين بس بالمنطقه بتاعت جده. ليه؟ لان هي منطقه الدراسه بتاعتنا في جده، في مكه يعني. وهنا اسم الستيشن ايه، وهنا اسمها بالعربي، وهنا الفايل النمبر بتاعها، يعني اسم الفايل اللي فيه الداتا بتاعت المطر. وهنا المحطة دي موجودة، إحداثياتها اللات واللونج بتاعها كام، وبعدين المحطة ارتفاعها يعني الإليفيشن بتاعها كام من سطح البحر. يبقى دي البيانات بتاعت المحطات اللي موجودة عندنا. فأنا يهمني أعرف بقى فين أقرب محطة لمنطقة الدراسة. فخلونا نتكلم في القصة دي. لو فرضنا دلوقتي، ركز معايا كده، لو فرضنا دلوقتي ان ده وادي ابراهيم بتاعي. شايفين انت، شايفين الشاشه؟ ده وادي ابراهيم اهو. لو فرضنا ان وادي ابراهيم بهذا الشكل، وبعدين لقينا ايه؟ ان محطات اللي عندي بفرض، طبعا بفرض ان عندي محطات زي ما انتم شايفين كده. عندي في محطه هنا، محطه مثلا وليكن محطه مكه، ومحطه هنا اسمها محطه الليث. محطه ايه دي؟ محطه امطار. ومثلا بفرض ان محطه هنا اسمها العزيزيه، ومحطه هنا اسمها الشرائع. جميل. دلوقتي وادي ابراهيم اهو، هل في محطة جوه الوادي؟ لو كانت في محطة جوه الوادي أو محطات جوه الوادي، خلاص خير وبركة هناخدها. إنما لو أنت بصيت ممكن ما تلاقيش ولا محطة جوه الوادي. فهنعمل إيه بقى؟ هنحاول ندور على أقرب محطات موجودة عندنا. طب وبعدين هناخد بقى المطر بتاع المحطة دي ولا المحطة دي ولا المحطة دي ولا المحطة دي؟ فبيعملوا إيه؟ بيعملوا حاجة اسمها تايسون بوليجون. تايسون بوليجون، أو ساعات بيسموها حاجة اسمها فوروني. ازاي بيعملوا الكلام ده؟ بيروح موصل المحطات ببعض كده بخط، وينصف الخط، يوصل المحطة دي بخط وينصف الخط. بيعمل كده ليه؟ عشان يحاول يجيب الزمام اللي فيه كل محطة بتأثر على الكاتشمنت أو على البيزن بتاعي، على البيزن بتاعي. وبناء على ذلك، مثلا لو فرضنا مثلا ان جيت اعمل الزمام، بصيت لقيت الزمام عامل كده وعامل كده. معناها ايه؟ معناها ان شايف الجزء ده من الكاتشمنت، الجزء ده من الكاتشمنت هجيب المطر بتاعه من المحطة دي، واخد بالك؟ طب والجزء ده من الكاتشمنت هجيب المطر بتاعه منين؟ من المحطة دي. طب والجزء ده من الكاتشمنت هجيب المطر بتاعه منين؟ من محطة الايه؟ العزيزية. ده الغرض من القصة. بجيب حاجة اسمها الحيز النفوذ بتاع كل ستيشن من الستيشنز، وتأثيره على الايه؟ على الوادي بتاعي. فاحنا ده اللي احنا عايزين نعرفه دلوقتي. احنا عندنا محطات مطر، فدلوقتي لما اجي احسب كمية الامطار اللي هتقع على وادي ابراهيم، كمية الامطار دي هجيبها، اخد البيانات بتاعت انهي محطة. فبالتالي احنا محتاجين نعمل حاجة اسمها، نرسم حاجه اسمها تايسون بوليجون، او حاجه اسمها فوروني بوليجون. اللي انتوا شايفينه ده اسمه فوروني ايه؟ بوليجون. كيو جي اس بيقدر يرسم لنا التايسون بوليجون او الفوروني بوليجون، نقدر نرسمه. بس اهم حاجه لازم يكون معانا البيانات اللي انا وريتها لكم بالشكل ده. تعالوا نشوف، نرجع تاني للبيانات. اسم المحطه او رقمها او الاي دي بتاعها رقم 2، لا الاكس والواي. هنا الاكس عندنا اللي هو خط الطول، هو بيديني الاكس، وخط العرض بيديني ايه؟ الواي. ولو عندك الزد اتس اوكي، بس الزد مش مهم قوي. انما عشان اعرف الاماكن يبقى هو الاكس ومين والواي. يبقى اهم حاجه يكون عندي اسم المحطه او رقمها، الاكس بتاعها، الواي بتاعها. دي اضعف الايمان او اضعف البيانات الموجوده عندي. لو فرضنا ان احنا عندنا دلوقتي اكسل شيت، عندي اكسل داتا اهي، وزي ما انتم شايفين الارقام هنا ايه؟ دي ارقام الاحداثيات. دي ايه؟ دي طول، خط طول وخط عرض. يعني دي احداثيات اسمها ايه؟ دي بروجكتد ولا جيوغرافيك؟ دي جيوغرافيكس، دي احداثيات جيوغرافيك. يبقى انا ازاي دلوقتي هستخدم البيانات دي وادخلها على كيو جي اس؟ اول خطوه، حول البيانات دي، سيفها رين ستيشن. بس انا مش عايز اسيفها اكسل، لان جي اي اس ما بيفتحش اكسل على طول. امال بسيفها ايه؟ حاجه اسمها كوما ديليميتد، كوما ديليميتد سي اس في. تسيفها بهذا الشكل. لو عرفت تسيفها بهذا الشكل، كيو جي اي اس يقدر يقراها بعد كده. يبقى اقول له اسيف لي دي، واقول له سيف. فبيقول لك خد بالك انت هتسيفها كده دلوقتي الفورمات بتاعت سي اي اس في، انت متاكد من اللي انت بتعمله؟ اقول له ايوه متاكد. وتعال نروح على مين؟
على الكيو جي اي اس. تملي اي داتا بنفتحها الكيو جي اي اس الجديد سهل الموضوع، بتفتحها من هنا على طول، اسمها اوبن داتا سورس. فتدخل هنا وبعد كده تقول الداتا بتاعتك نوعها ايه. انا عندي داتا نوعها ايه دلوقتي؟ نوعها كوما ديليميتد، صح؟ فبص اهي شايف دي مكتوب عليها ديليميتد اهي، وحتى كوما يبقى عرفت ان هي قصده بيها كوما ديليميتد، وبلس دي يعني معناها بياد. جميل، كوما ديليميتد، جميل. هعمل ايه بقى؟ اروح داخل ادور على الفايل نيم بتاعي فاعمل براوزنج. احنا اتفقنا احنا حطيناه فين؟ حطيناه مثلا في الديسكتوب، فانا حطيته في الديسكتوب. ادور عليه بقى، احنا حطيناه اسمه رين ستيشنز، فاروح واقف عليها كده واقول له ايه؟ اوبن. جميل. بعد كده بيقول لي الفايل ده نوعه ايه؟ سي اس في كوما ديليميتد، يعني ماشي، ايوه. وبعدين هنا مش هغير حاجه، هنا بيقول لي ايه؟ اول سطر في الفايل ده بيكون فيه التايتل بتاعت الحاجات، يعني ايه؟ هنا اسم الستيشن، وهنا اللونج، وهنا اللات وخلافه. وهتعرف منين ان كل حاجه سليمه؟ شايف الداتا اوريدي نزلت لك اهي، شايف الداتا نزلت اهي، شايفينها نزلت سليمه ولا مش سليمه؟ بص كده معايا، هنا ايه ستيشن، هنا اخدت بالك؟ اخد ده بنفسه، هو عرفه بنفسه. عشان كده هو لو صفر يعني معناها اول سطر ده هو مخصص لمين؟ للليبلز، للاسماء. فعشان كده حاطط صفر، مش هغير حاجه هنا، مش هتغير اي حاجه هنا. بس هنا بقى مهم جدا تغير. ركزوا معايا، في الاغلب انتوا الداتا بتاعتكم هتلاقيها الديفولت بتاعها جاي على نو جيومتري كده، نو جيومتري. انت تقول له لا، انا الفايل ده موجود فيه جيومتري. قصدي هنا بالجيومتري ايه؟ قصدي بيها الاحداثيات، يعني موجود فيها لات ولونج، احداثيات طول وعرض. فبالتالي بقول له انا عايز ادخل الاحداثيات دي، فاقول له لا ده فيها بوينت كوردينيتس. فيقول لي بقى ايه؟ طيب الاكس هنا قصدك بيه ايه؟ فاقول له الاكس قصدي بيه خط الطول. طب والواي قصدي بيه ايه؟ اقول له الواي قصدي بيه خط العرض. عشان كده يفهم هو ازاي يوقع الاحداثيات دي ويوقع المحطات دي في اماكنها المناسبه. فتعالوا نعمل القصه دي. يبقى الاكس هروح اقول له كده خدها لي هي خط الطول، والواي خدهولي خط العرض، خط العرض اللي هو اللات. ولو عايز تحط الزد كمان، والزد خدهولي هو مين؟ الاليفيشن. يبقى انا حطيت خط الطول، خط العرض، والاليفيشن. وركز بقى معايا هنا. طب هي انا دول كلهم جيوغرافيك صح؟ الجيوغرافيك ممكن يبقى بطريقتين. ممكن يبقى، بص ركز معايا هنا، الرقم الاولاني ده ايه؟ 40 درجه 26 دقيقه 40 ثانيه، صح؟ ممكن يتحط بهذا الشكل، وممكن يتحط 40 درجه واقول لك 40 بوينت مثلا 35. يعني ايه؟ اما اقول بوينت 35 يعني بشكل عشري، انما هنا محطوط بشكل ايه؟ درجات، دقائق، ثواني. فعشان كده لو كان درجات دقائق ثواني يعني ديجري مينت سكند، هل صح كده؟ يبقى خلي دي تشيك. لو كان مكتوب مثلا بدل 40 وبعدين 26 وبعدين 40، كان مكتوبه 40 بوينت مثلا 3529 يعني بشكل عشري، في الحاله دي هتشيل الايه؟ الايقونه دي. جميل كده. طيب بعد كده بيقول لي بقى الجيومتري بتاعتك الريفرنس بتاعها ايه؟ انا زي ما قلت لكم هنا لات ولونج يعني جيوغرافيك، يبقى بقى خليها زي ما هي كده جيوغرافيك، اللي هي ايه؟ 84 4326. ده الكوردينز بتاع الجيوغرافيك، فمش هتغير حاجه هنا. بعد كده تقول له اد، بعد القصه دي تقول له اد. خلاص الاصل بتاعها جاي جيوغرافيكس، فبقول له هي مصدرها جيوغرافيكس عشان يفهم الكلام. فاقول له اد. بص اول ما اقول له اد، بص هنا على اللايرز هيحصل ايه. تعال نقول اد، ايه اللي حصل؟ ضاف لير جديده. ها ايه وصفها؟ بوينت وايز، يعني دي فيكتور ولا راستر؟ دي فيكتور. فحط الرين ستيشنز، حطها كبوينتس في اماكن محدده. تعال نقفل بقى ونشوف محطوطه فين. تعال نقفل ونشوف محطوطه فين. الدنيا مش باينه معانا، فهنعمل ايه؟ اقفل البيز ماب واعمل زوم اوت. شفتوا المحطات يا شباب؟ ادي المحطات بتاعتنا. يبقى دي محطات جاده زي ما انتم شايفين منتشره كده، وادي الوادي بتاعي، وادي الوادي بتاعي. واضح يا شباب؟ يبقى طيب انا عايز اعرف ويتش بقى المحطه دي انهي محطه، عايز اعرف. فاعمل ايه؟ هروح داخل على اللاير بتاعت الرين ستيشنز، واعمل ايه؟ اخليها تعمل بلوت للليبلز. فاروح رايح، عملنا القصه دي قبل كده، الرين ستيشنز، واروح على بروبرتي. ازاي اخليه يحط لي ليبلز؟ قلنا بنعمل ايه؟ اروح رايح للليبل، الاصل هي فيها مكتوب هنا ايه؟ نو ليبل. فاعمل ايه بقى؟ اقول له لا حط لي ليبل.
طب الليبل ده يحط فيه ايه؟ يحط اسم المحطه ولا احسن يحط الستيشن اي دي؟ زي ما انت عايز بقى، تقول له لا حط لي اسم المحطه، حط لي ستيشن اي دي زي ما انت عايز. لو حطيت الستيشن اي دي ونقول له بقى ابلاي، تعال شوف هيحصل ايه. فهو قال لي بقى خلاص كل محطه عندها جده 114. يبقى انا عرفت بقى ان ايه اقرب محطه ليا في الوادي بتاعي هي محطه اسمها ايه؟ جده 114. لو تروح بقى كده على الاكسل بتاعك هتعرف جده 114 مين. لو انت عايز تحط اسمها على طول فنعمل كده رايت كليك بروبرتيز، فبدل ما احط الكود بتاعها اقول له بدل ما احط الستيشن احط مين؟ احط النيم. احط النيم اقول له ابلاي. واضح يا شباب؟ او طلع دي اسمها محطة مكة. طب والمحطات التانية دي اسمها محطة مش عارف ايه الجديدة، ودي اسمها محطة الفرين، وهكذا بقى محطات انا ايه مش عارف الاماكن دي بصراحة. المهم المحطات دي الاسماء بتاعتها اللي موجودة عندنا. واضح يا شباب؟ يبقى كده دلوقتي عرفت ان اقرب محطة عندي مكة. بس سؤال بقى بيطرح نفسه، طب ماشي في محطة مكة بس في محطة تانية هنا اسمها الفرين مثلا، وفي محطة برضو قريبة هنا اسمها البرهة، البهرة. طب ما جايز المحطات دي زي ما احنا قلنا من شوية ان محطة مكة بتأثر على جزء كبير من الكاتشمنت، والمحطات التانية دي بتأثر على جزء صغير. فجايز انا مش هاخد المطر بتاعي من محطة مكة بس، ممكن اخد من محطات تانية. هعرف منين؟ عشان تعرف انت محتاج تاخد المطر بتاعك من محطة واحدة او محطتين او ثلاثة، لازم تعمل مين اللي احنا قلناه من شوية؟ تعمل التايسون بوليجون. تعمل التايسون بوليجون وتشوف هل التايسون بوليجون بتاعك هيقطع الكاتشمنت ولا مش هيقطع الكاتشمنت، يعني هيحصل كده ولا لا. الكلام اللي احنا قايلينه من شوية، يعني هل التايسون بوليجون بتاعك لما تيجي تعمل تايسون بوليجون هل في النهاية خالص هيطلع بقى الشكل بتاعك عامل كده زي ما انا قلت لكم؟ لو انت كانت المحطات بتاعتك قريبه بهذا الشكل ممكن تبص تلاقي ان الكاتشمنت بتاعك لو انا وصلت المحطتين دول بعض ونصفته هيقول كده، هيقول ان، ولا انا نفس الكلام كده وصلت كده ونصفت هتبص تلاقي في النهايه خالص ممكن يحصل بهذا الشكل، ان محطه مكه بتاثر على الجزء ده، ومحطه الشرائع بتاثر على الجزء ده، ومحطة اللي اسمها ايه العزيزية هتأثر على الجزء ده، ومحطة الليث ممكن تأثر على ده وممكن ما تأثرش خالص حسب ما تعمل البوليجون بتاعك. فتعالوا بقى نعمل التايسون بوليجون ده او نعمل الفوروني بوليجون، الاثنين اسم الشيء واحد. فهنعمله ازاي؟ هنعمله برضو عن طريق اكسل. فتعالوا نشوف هنعمل الكلام ده ازاي عن طريق مش اكسل، عن طريق كيو جي اس. نروح بقى تاني، ادي المحطات كلها اللي موجودة عندي، عايز اشوف بقى هتدخل معايا في الاعتبار ولا لا انهي محطات. هنعمل ايه؟ هنروح واقفين على كل المحطات ونحاول نعمل حاجه اسمها فوروني بوليجون. الاول اللاير دي فيكتور ولا راستر؟ دي فيكتور، يبقى هتروح على الفيكتور، هتروح على الفيكتور. تعال نشوف هنا في اي حاجه ليها علاقه بفوروني او تايثون. تعالوا كده نبص واحده واحده. ايه رايك فوروني اهو؟ انا عايز بس اوضح حاجه لموضوع الناس اللي هي لسه لحد دلوقتي مش فاهمه يعني ايه كلمه فوروني او مش فاهمه موضوع تايثون ده، مش فاهمه قصدي انا بيه ايه. خلونا نشرح مساله بسيطه جدا ممكن توضح لكم الفكره للناس اللي ايه اللي مش فاهمه. تعالوا كده معايا يا شباب، لو نتخيل ان احنا ناس بتوع تجاره مثلا، مثال مثلا انا راجل رجل اعمال كبير وعندي فروع في كذا حته. مثلا عندي فرع هنا، انا برسم بلان فيو يعني ماب دلوقتي. فرع رقم واحد لشركة مثلا معينة انا بشتغل فيها او انا صاحبها، ودي فرع رقم اتنين وفرع رقم ايه تلاتة وفرع رقم ايه اربعة، وليكن كده. دلوقتي الفروع دي بتخدم مناطق مختلفة في المدينة بتاعتي. فدلوقتي عايز اسأل سؤال، الفرع رقم واحد ده بيخدم انهي منطقة؟ يعني ايه الحيز النفوذ بتاعه؟ فرع رقم اتنين بيخدم انهي منطقة؟ فعشان نعمل القصه دي بنعمل اللي هو التايسون بوليجون عشان يقول لنا مثلا مثال مثلا فرع رقم واحد بيخدم شكلها كده اهو المنطقه دي كده. طب هو بيعملها ازاي؟ بياخد المسافات ما بين الفروع المختلفه وينصفها عشان يقول الحته دي بيخدمها الفرع واحد والحته دي بيخدمها الفرع اتنين وهكذا. هو بيعمل القصه دي، ياخد المسافات ما بين النقط المختلفه وينصفها، ياخد المسافات وينصفها، وفي النهايه خالص يقول لك ايه فرع رقم واحد هيخدم الحته دي بس. تخيل كده معايا دلوقتي، يبقى فرع رقم واحد بيخدم الحته دي،
وفرع رقم 4 هيخدم مثلا وليكن الحته دي كده. واخدين بالكم يا شباب؟ فرع رقم 3 هيخدم مثلا كده، هيخدم الحته دي كده. يبقى بالتالي اي مشكله هتحصل لحد مثلا انا بتاع شركه برينترز مثلا، في عميل هنا اهو اشترى مني بضاعه وعنده مشكله، ها مين اللي هيعمل صيانه؟ اللي هيعمل صيانه المسؤول ايه؟ فرع رقم 3، لان هو الراجل ده واقع فين؟ واقع في نفوذ او في زمام ايه؟ فرع رقم 3 وهكذا. اتنين فين؟ المنطقه. فهمتوا يا شباب؟ ده اسمه اللي احنا بنعمله، ده اسمه تايسون بوليجون، او في ناس بقى بتسميه اسم تاني فوروني ايه بوليجون. فتايسون بوليجون ده او فوروني بوليجون ده مهم جدا لحاجات كتير، من ضمنها زي ما انت شفت كده الفروع ومش عارف ايه. برضو من ضمنها كمان مين؟ محطات المطر وخلافه. وهنحاول نعمل لها الفوروني ده. فنعمل لها ازاي؟ زي ما قلنا بانها فيكتور، نروح على فيكتور، ها، ونروح على مين؟ فين بقى؟ اهي في جيومتري تول، اخر حاجه خالص دي فوروني بوليجون اهي. تعالوا ندوس عليها ونشوف. ها بتقول لي ايه؟ انبوت لاير، اللي هي ايه؟ اللاير اللي فيها البوينتس اللي انت عايز تعمل لها تايسون بوليجون. عايز تعمل بفر؟ لا مش عايزين نعمل بفر. هيطلع لك ايه؟ اللاير بتاعته اسمها الفوروني بوليجون. ماشي، في مشاكل؟ لا اعمل ران. خلصها خلاص. ايه رايك دلوقتي؟ ايه اللي انت شايفه ده؟ المضلعات دي والاشكال الغريبه ده حيز نفوذ كل محطه. يعني معناها اي حته واقعه في الزون دي كده اللي بتخدمها المحطه دي، اي حته واقعه في الزون دي بتخدمها مين؟ المحطه، وهكذا. جميل. تعالوا نبص بقى فين الكاتشمنت بتاعنا. الكاتشمنت بتاعنا اهو وادي ابراهيم. وادي ابراهيم وقع فين؟ هل بتخدموا كذا محطه ولا بتخدموا محطه واحده؟ اسمع منكم. كذا محطة واحدة بس. الله ينور عليك، بالظبط كده، بتخدموا محطه واحده. ففي الحاله دي نقدر نقول دلوقتي اما تسال بقى سؤال، اما تسال سؤال بقى ليه انت استخدمت المحطه دي، فتقدر تجاوب دلوقتي استخدمت المحطه دي لان انا عملت ايه؟ تايسون بوليجون. ولقينا زمان بيقول ان اقرب محطه هي محطه مكه ومفيش تاثير للمحطات البعيده الثانيه. والله لو الدوله بقى كانت المحطة الثانية ايه؟ متى؟ المحطات الباقيه بعيده ما اثرتش معايا، مش هتدخل معايا في الاعتبار، فبالتالي انا يهمني بس البيانات بتاعت محطه مكه دلوقتي. لو الدوله حصل بقى وطلعت وقالت ايه؟ قالت زي الرسمه دي. في هنا بيقال انه هيعملوا محطه في العزيزيه جديده، ويقال كمان انه هيعملوا محطه شرائع جديده او اوريدي اتعملت. لو حصل القصه دي، شايفين محطه مكه دي اللي هي اقرب واحده، اللي هي بان لنا ان هي وادي ابراهيم بتاعنا بياخد المطر منها بس. لو بقى حصل انه ادونا كمان محطه هنا ومحطه هنا، ايه اللي هيحصل؟ هتبص تلاقي الوادي بتاعك جزء منه هياخد البيانات بتاعته من محطه الشرائع، وجزء هياخد البيانات بتاعته من محطه الايه؟ العزيزيه، وجزء هياخد من مين؟ من محطه مكه. وتقدر تعرف الجزء ده مساحته قد ايه بالظبط، والجزء ده مساحته قد ايه بالظبط، والجزء ده مساحته قد ايه بالظبط. يبقى خلاص، يبقى دي من الحاجات اللي احنا محتاجين نعملها علشان نقدر ايه؟ نشتغل دلوقتي. يبقى واحده من الحاجات الاساسيه. طيب خلاص عرفنا ان محطه مكه هي المهمه، صح؟ محطه مكه هي المهمه. انا هعمل ايه بقى؟ انا هبعت لكم بيانات محطه مكه دي. مطلوب منك انك تجيب لي بقى الماكسيموم بتاع محطه مكه كل سنه. تعالوا بقى نشوف محطه مكه. احنا اتفقنا محطه مكه اللي هي انهي محطه. نفتح تاني بقى الاكسل. فين محطه مكه؟ اهي شايفينها محطه مكه. رقمها ايه؟ جي 114، والكود بتاعها 230. يعني الفايل بتاعها 230. انا عندي بيانات المطر، فتعالوا نشوف البيانات بتاعتنا شكلها كانت عامل ازاي. فاكرين الرقم اللي انا قلت لكم كام؟ 230. هنروح بقى اهي، يبقى هي دي. عندنا محطات كتير قوي، يبقى اللي يهمنا مين؟ 230. نفتح بقى 230. ادي 230 مكتوب ايه؟ 230 محطة. لو انت بصيت كده شايف جي 114، صح فعلا كان جي 114. واللي رقمها 230 كان رقم اسم الفايل. وادي مديك بقى ايه البيانات من سنة كام؟ من سنة 67، 1967. انزل معايا بقى 1967 لحد سنة 2016. لحد سنة ايه؟ 2016. دي بيانات المحطة الأرضية. طب هنتصرف ازاي؟ هنعمل ايه؟ الشغل بقى ده لازم انتوا تقسموه عليكم. هنيجي نعمل ايه؟ الأرقام اللي موجودة دي ايه هي؟ الأرقام الموجودة دي ايه هي؟ الأرقام الموجودة دي كالآتي. زي ما انت شايف كده دول السنة. أول كولوم ده السنة. طب والكولوم التاني اليوم. اليوم. وبعدين شهر يناير، فبراير، مارس، ابريل، مايو، يونيو، يوليو، وهكذا لحد ديسمبر. صح؟
طب تعالى مثلا نشوف شهر يناير ايه اللي حصل. سنة 1969 حصل مطر يوم 19 ايه 19 يناير، وكان المطر ده اللي نزل قد ايه 4 ملي، يعني كمية المطر اللي نزلت 4 ملي في هذا اليوم. طيب بعد كده شهر سنة 1969 مطرت تاني مطرت يوم 21 ايه 21 يناير. كمية المطر اللي نزل كام 99 ملي، رقم كبير. سنة 1969 مطرت تاني ايوه يوم 23 في شهر يناير، وكام 4.2. مطرت تاني يوم 25 في شهر يناير، وكان كمية المطر اللي نزلت كام 2 ملي. طيب في الاشهر التانية مفيش اي بيانات مسجلة، يبقى هاجي اعمل ايه بقى؟ انا عايزك تجيب لي كل سنة الماكسيمم. فانت هتعمل ايه بقى؟ هتيجي حضرتك وتاخد الارقام دي كلها، الارقام من اول يناير، وتجيب لها الماكسيموم. مثلا سنه 69 دلوقتي الماكسيموم اللي نزل في يوم واحد كام 99 مللي. يبقى حضرتك خلاص تيجي بقى هنا على اكسل تعمل لي كده، هتعمل لي كولوم كده 1969 دي ايه دي السنه الير، وتكتب لي هنا اهو الماكسيموم ديلي، يعني اقصى يوم نزل. بنعمل تصفيات، اقصى يوم ده وحدته ايه كام ملي ميه نزلت. كل الارقام اللي انت شايفها دي قدامك بالملي. فاحنا بالنسبه لنا اهو سنه 69 اقصى مطر نزل كام، زي ما انتوا شفتوا كان 99 ملي. طب هعمل معاك واحده تانية عشان نتاكد بس ان احنا فاهمين. تعالوا نعمل واحده كمان. تعالوا بقى نعمل 70. يلا 70. سنه 70 مطرت بس في يناير، ومطرت يومين، يوم 11 ويوم 20 يناير. اقصى حاجه نزلت كام 45 ونص. واضح يا شباب؟ هتعملوا كده لحد ما تخلصوا مين هذه البيانات. ركز بقى معايا هنا. طب هنا بقى هنا ايه اللي حصل؟ دي مطرت في شهر فبراير يوم 6 مطرت 9 ملي. ومطرت كمان فين؟ في شهر اظن ديسمبر يوم كام ده؟ وات ايفر يوم 22 ولا 23 مطرت كام 8 مللي. هعمل ايه؟ هجيب الماكسيموم ازاي؟ تجيب الماكسيموم من كل دول بس اوعى تدخل الايام معاك في الاعتبار. اوعى حد يدخل الارقام دي في الماكسيموم، يعني دخلي 31 و32 اللي هي رقم اليوم. طبعا الشهر ما فيهوش 32 يوم. فتجيبوا لي الماكسيموم بتاع كل سنه. يبقى احنا عايزين نجيب الماكسيموم ديلي اللي حصل في السنه. ليه؟ لان بعد كده هنستخدمه في حاجه اسمها الفلاد بروتكشن، الحمايه من مخاطر السيول. فالحمايه من مخاطر السيول يهمني اقصى الايفنتس القصوى، اقصى حاجه حصلت. واضح يا شباب؟ فانتوا هبعت لكم بقى البيانات دي، فانتوا هتمشوا معاها واحده واحده وتعملوا لي الداتا دي اللي هي عباره عن ايه؟ عباره عن السنين من 69 لحد خلينا مثلا نقول 1970. احنا قلنا لحد فين؟ لحد 2016. يبقى حضرتك تجيب لي لحد كده. البيانات دي انت اللي هتكملها.